السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم واحد الدرس اللي هو يكون درس بسيط. أه، قد يكون يعني خذوا عبارة عن مقدمة في جيكويري، اللي هي عبارة عن مكتبة تاع جافا سكريبت بازي على جافا سكريبت. هنا عندنا هاد المثال هذا اللي غناخدو. عندنا هنا نومود باغ ديفو، يعني شي واحد غيحل ناخدوها بحال هكا. فشي واحد غيحل اون فونيتر، يعني باش يحل السيت تاعك كومسا، غيلقى هاد لو ستيل كومسا، يعني غيلقى هاد الستيل. اون فوا يكليكي على البوطون غيتبدل المود، يعني لو مود نايت والستيل تاعو غيتبدل، يعني غيتبدل الكولور باك جراوند والبوطون بوردر تاعها. غيعاود يكليكي، يعني غادي يجي مود اخر، مود دي. انا سميت لي مود دي يونايت. يعني يمكن يكون عندك بزاف تاع لي مود غري بازي يعني على لي كولور، يعني تبقى تبدل في لو ستيل. اوكي، هنا غيبقى كاينه مود نايت ومود داي، وبار ديفو كيكون فاش كنأكتياليزيو الباج. فاش اول مره كتدخل كتلقى باغ ديفو، يعني كليكيتي كتلقى نايت داي. كلي تاميليورا، يعني تزيد واحد لوبسيون تاع روتورني، يعني باك تو ديفولت، يعني رجع للديفولت مود ولا مود باغ ديفو. انت تطور وانت تعرف. هذا مثال بسيط وصافي. اش عندي هنا؟ أنا عندي لاندكس بون اش تي ام ال وفونكسيون. عندي لي فيشي اللي عندي جيكويري، يعني غتدخل للسيت تاع جيكويري، غتيشارجي برودكشن فيرجن، غدير داونلود، غيعطيك جيكويري يعني البيبليوتيك. كنترول ا كنترول سي، وغتحل هذا نوفو دوسيي نيو كولي كومسا، وغتسوفغاردي باش ما بغيتي. يعني انا عندي ديجا، ها هو هاد فونكسيون اللي انا غادي نكتب فيه اللي هو هذا. انا غنخويه، يعني دابا فاش غادي نرجع للباج ديالي مبقاتش خدامه البوطون، كاين مود باغ ديفو صافي. اوكي، عندي ستيل، يعني الستيل انا داير ستيل بحال هكا، هذا باغ ديفو. بوطون، هادي الباك جراوند انا درتها في الستيل. هما كاين عدة طرق يعني باش تصايب هاد المثال اللي وريتكم. انا غناخد واحدة منها وصافي. انا اصلا نرجع الكود تاع HTML تاع CSS، يعني زدت ديكود و اجوتي دي كلاس وحيد دي كلاس. يعني هاد الشيء، هاد لي زوبيراسيون يمكن لك. هاد لي كلاس واجوتي لي كلاس غادي غتكري كلاس تاع مود، يعني كل مود غدير لي كلاس تاعو. بحال دابا عندك نايت، غدير يعني هذا غتسميه نايت، دير فيه يعني دير فيه لي بروبريتي تاعك، كولور داكشي، وغتعيط عليه. يعني غتعيط عليه في الفونكسيون تاع جيكويري، تعيط عليه في هاد الفيشي. عندي ستيل وعندي هاد HTML اللي فيه H1. بعدا بعيط على جيكويري البوتستراب دو تويتر مع الستيل. ابخي لي بيبليوتيك عندي هذا تاع البوتستراب، هذا الجيكويري، وهذا الفونكسيون هذا اللي كرييت انا. عندي كلاس ديف، عندي H1. المهم عندي دابا هادشي، عندي هاد H1 ولو مود لي بي وبوطون. بوطون فيها واحد الريلاسيون شيب، واخا هاد ال ما تستعملش مع لي بوطون. هذا خاص بليليا، يعني على حساب الباج تاعهم في سكول W3. يعني قال لك هذا كتستعمل غير ليليا باش يعني بين الريليشن شيب في لي اشرف، يعني في ليليا.
يعني عطا الله يعني دير ارشيف نيت الا كان عندك ليا دير دات كاين داتا ميل في البي اش بي في ال اتش تي ام ال 5 زادو هاد الداتا ميل و تخدم بها تريكيبيري هادي باش نريكيبيرو الفاريابل هي واخده باغ ديفو واخده نايت يعني حنا ديما عندنا لو مود نايت يعني البوطون فاش غادي نجيو غادي نسبكتيوها هاهي نايت اوكي نبداو على بركة الله غنمشي للفونكسيون الوغ يعني غنعيط على لو document.ready غنعيط على فونكسيون كاينة هنا document.ready الوغ باش نتأكد أن هذا دار يعني خدام غندير يعني ملي تلوض الباج يعني اون فوا نوريك على اكتواليزي غندير واحد تعطيني ميساج في كونسول الوغ كونسول بوان لوغ هذا باش يعطيني ميساج نكتبو الميساج اللي غيعطينا يعني هلو اوكي ندير اكتواليزي غنمشيو كونسول ها هو هلو يعني تلوضا لو جي كويري يعني ما عندنا حتى شي ايرور كيس اوكي حنا اش بغينا نديرو هنا يعني بغينا الا كليكينا هنا يرد لينا يعني اون فوا نكليكيو على البوطون يرد لينا اين مود اللي حنا فيه دابا حنا في المود باغ ديفو يعني غنكليكيو بغينا نقولوا ليه يعطينا المود تاع هاد البوطون يعني هاد البوطون اين مود فيها الوغ اش غادي نديرو كاينه كليك نرجعو لجي كويري غادي نمشيو للدوكيومونطاسيون الوغ عطا الله لي زيفي كاينين هنا بزاف تاع لي زيفي لي زيفينمون الوغ حنا نكتبوها كليك كومسا الوغ غنجيو هنا فهاد اول كنترول اف نقلب كليك هاهي كليك الوغ هنا كاين امثله كاين لي زيكزامبل كاين فاش كتكليكي على ديزاكتيفا فاش كتكليكي كيعطيك دير يعني كليكي هنا كيخرج هذا ديمو هادي كيفاش كدار لوبسيون يعني بي بوان كليك هاديك بي اللي هي هادي كتورك عليها كليك كدير فونكسيون الوغ داكشي اللي غادي ندير هنا غادي نديرو علاش بغينا حنا نكليكيو ياك بوان كليك وهنا غادي ندير فونكشن اوكي غنكوبي هذا نحطو هنا علاش بغينا نكليكيو حنا هو غنكليكيو على البوطون يعني بوطون غنجيو غنكتبو هنا بوطون الوغ كيفاش باش نوريك على بوطون افيشي لي في كونسول هلو اوكي هلو اوكي دابا في كونسول ما كاين والو اون فوا كليكي هلو غنكليكي تاني هلو دو فوا فوالا ستي دو وراك 3 غتبقى زاد اوكي يعني سا مارش راه خدام الوغ حنا بغينا نريكوبيريو حنا بغينا نردو هاد المود اللي كاين في البوطون يعني هي باغ ديفو واخده نايت بغينا نردو هاديك نايت نجيو نكريو فاريابل نسميها مود ايكال
هاد البوطون يعني 10 بوان، هاداك لاتريبو اللي فيها، لاتريبو اللي عندي هو REL relationship. نديرو كوم سا، نزيدو هنا يعني هنا فاش نقول ليه نوركو حنا ميبقاش يركب لنا ديك الهلو، يركب لنا لو مود اللي عندنا. اوكي غنمشي للكونسول او كليك نايت، فوالا ريكيبيري نايت. دابا اون فوا حنا ريكيبيرنا هاديك نايت غنديرو بها، غنمشيو غنتشيكيو غنقول ليه الا كانت يعني الا كان المود غنقول ليه يعني غنقول ليه الا كان اف الكونديسيون، ندير واحد الكونديسيون كاينه إلز. الوغ لا كونديسيون الاولى الا كان المود ايكال داي، غنقولو الا كان المود ايكال نايت، الا كان داك المود ايكال نايت. اوكي اش غادي الا كان المود ايكال نايت غادي بون غنريكيبيري تاع لي دي هو الاول. الا كان نايت الوغ غيبدلو، غيدير 10 يعني هاديك البوطون اللي حنا موركين عليها بوان ا تي تي ار. الا بغينا نعيطو الا بغينا نموديفيو هاد لاتريبو اللي عندنا غنعطيو في لوبسيون الاولى سميتو فيرغول لا فالور تاعو هو نايت، الوغ حنا غنديروه داي، يعني فوا غنوركو غيولي داي. وبغينا هذاك الاش ان اللي عندنا هذيك اوسم جيكويري بوان سي اس اس تاعها تبدل. حنا يمكننا نديرو اد كلاس ولا نبدلو عليه فيها منا اد كلاس الا عندنا لي كلاس ديجا ديفيني هنايا لو ستيل. هنا يمكننا تبدلنيش يعني انا غادي نبدل ليها غير الكولور، فحتى زعما نكري كلاس على قبل باش نبدل الكولور. الوغ كولور غنديفيني كولور دي سي بقيت عاقل ب98 واقيلا. الوغ هذا بوغ اش ان بوغ البوطون، بوغ البوطون سي اس اس غنبدل البوردر الكولر غيبقى هو هنا واحد بيكسل وسوليد. الوغ اونغيستري نمشيو نديرو واحد تيست. دارلك ايرور تيك توكن اوكي لانين 15 لانين 15 اوكي ستة قبيلة لانين 9 كاينة لانين 9 اف مود اوكي. الوغ دابا اش دا هاد عندنا لو مود باغ ديفو، الوغ قلنا لي اف مود ايكال نايت، يعني الا عندنا المود نايت في البوطون، الا عندنا المود نايت في البوطون اش غيدير غيسيبريمي داك المود نايت وغادي يبدلو غيرجعو داي، وغيمشي يشد هاديك اش ان اللي هي اش انا دابا عندي وحده عندي الاولى. الوغ الا كنتي بغيتي ديفيني الاولى كاين يعني غدير فيرست كوم سا ولا دوز نيشان دوز كاين جيكويري فيه هاديك لوبسيون تاع فيرست دير ليها بوان
first الأولى بحال هكا بوان سي زيت يعني الأولى، ولا كتجي دير بوان اي كيو وكتحدد واش الأولى ولا زيرو. أنا عندي زيرو حيت هذا عبارة على طابلو كيبدا من الزيرو، ألوغ غناخدو الزيرو، ندير الزيرو هدايا اللي هي الأولى، الثانية غتكون هي واحد ثلاثة جوج بحال هكاك. أنا عندي وحدة ندوز ليها السيلياس نيشان، ألوغ غيبدلني من هاد اش ان غيبدلني لنا البوطون حتى غيبدلي هداك البوردر اللي داير بها. هذا هو المثال اللي كنشوفو هنايا، غنكليكي حتى هو بدل والبوطون راه خدات دي. هي البوطون هي دي، يعني هاد لي غيل خدا دي. اوكي، حنا نقول لي إلز، يعني هنا إلا كان المود نايت ما كانش المود نايت اش غندير؟ يبدل لينا لي كولور اكس، يعني ديسبو هادي غيردها نايت، يعني نرجعها نايت. إلا كان يعني داي غنرجعها نايت، يبدل لينا الكولور، يبدل لينا الكولور داير يعني نايت. أنا هداك اش ان غناخدو أبيض، اف أوصي هذا. اوكي تيستر، je clique comme ça là bien. le border عندي فيه مشكل. كانت ديك الأف زايدة. هذا مود نايت تاخد بيض. هنا غادي نزيدو يعني غادي نقولو ليه يعني هاد البادي غتعطي واحد الباك جراوند، يعني هنا غيجي البادي غيزيد باك جراوند، يعني غيعطيه باك جراوند يبدلها، يعني مبقاش عندي انا بيضة. الوغ اش غادي نقولو ليه؟ هنا غادي نقول ليه يعني ندويو مع لو دوكيمون بوان بودي، يعني نخرجو من لا كونديسيون اللي عندنا ونديرو بوان نحيد نديرو اد كلاس. هاد لا كلاس منين غنجيبوها؟ هاد لا كلاس غادي تكون هي راح نديفيني هنا، انا مديفيني داي ونايت، فيها داي ونايت وكنردوها، يعني بحال هاد داي ونايت خادمين في هاد الفاريابل اللي هي مود. الوغ حنا غنجيو غنردو هاد المود، يعني نقول الا كان المود تاعو نايت ردينا هاد نايت، هاد الباك جراوند نايت، كان داي ردينا داي. هادي الكولور. الوغ اكتياليزيو لاباج، كليكي الوغ هنا انا بون كلاس سي فيها اوكي فوالا. هنا اش تيوقع؟ غادي نمشيو للكونسول غيبان لينا اش تيوقع فاش غنكليكي هنا. وي مبقاش عندي الكونسول. كليكي كونسول عطانا نايت، باش غنكليكي نايت داي اش وقع هنا؟
يعني هادو كيريكيبيريهم، مي فاش غنمشيو هنا فاش غنمشيو هنا غنلقاو بادي، غنكليكيو غيريكيبيري نايت، غنعاود نكليكي ريكيبيري داي حداها، يعني ريكيبيراهم بجوج. حنا مبغيناش يريكيبيريهم بجوج، بغينا يريكيبيرنا غير نايت ولا داي، يعني يريكيبيرنا مود واحد. الوغ يعني هنا خاصنا نجيو قبل من هنا نقولوا ليه ريموف، يعني يحيد لينا اي كلاس كاين، ريموف كلاس، عادي اجوتي لنا الكلاس الاخرى. الوغ نكليكي دابا غيعطيني نايت، كليكي داي نايت داي، اوكي نايت هنا نايت. بون شكلي هنا عنده اريا بلوندي بلوندي. اوكي هنا كاين شي ايرور. وي هنا قلبت هادو بلاتي، هاد لي كولور هاد لي زاتريبي مقلوبين. اوكي وي هذا دابا لو مود نايت، هذا لو مود داي. اوكي نايت داي نايت داي. اوكي ندير بلون نوار كاع ماشي مشكل. المهم زيد لي فونكسيون كما قلت. بقينا نبدلو هاد المود، يعني هاد المود يتبدل دابا كنكليكيو كيبقى ديما ديفولت. غنمشيو هنا غنمشيو لجيكويري نيت الفونكسيون تاعنا. الوغ قبل ما يريموفي لنا الكلاس، يعني هاد المود ديما حنا خادمين غادي نردوه، وغادي نمشيو غنديرو ليه اباند هي انه كانت مكتوبه ديفولت، يعني غنقول ليه سيبريمي لنا هاد بي كامله ويعاود، ولا كاين اللي يسيبريمي لنا هاد بي كامله وكاين يسيبريمي لنا الداخل تاعها يبدلنا بي بوان تكست، يعني تريكيبيري هكا تريكيبيري ديس، يعني بي ولا ندوزو بي انا هاد غنعطيها مثال بوان تكست، هادي غترد لك هاد التكست اللي مكتوب وسط بي. الوغ هاد التكست اللي مكتوب وسط بي نتا شاطر غتسيبريميه تعاود تبدلو، ولكن انا غنسيبريمي هادي كامله، يعني غتسيبريما كومسا تعاود طومبلاصا، يعني غتسيبريما عاد تعاود طومبلاصا، وهذا يرجع لنا داك المود اللي عندنا. الوغ انا غناخدها كومسا، يعني غناخدها نصوب غادي هنا، غنجي هنا غنقول ليه يعني في كاينه هاد بي كاينه داخل هاد الكلاس. الوغ انا غادي نريكيبيري الكلاس لومبوترون، نديرو كلاس جومبوترون بوان اباند، يعني هاد الكلاس غادي اجوتيو ليها واحد البي، هاد البي غتكون هي هاد البي، غير هي بلاصه ديفولت غندوزو لو مود اللي ريكيبيرينا. الوغ غتقول لي مود داي مود نايت، نتأكد بعدا من هذا كلاس بوان ايدي بحال السيليزيس، يعني نبلاصيو كومسا هادي كلاس ونخليوها. الوغ غنجي هنا اكتواليزي بقات عندنا مود باغ ديفو، كليك غتعطينا مود نايت، هنا مود داي مود نايت مود داي، يعني كيبقى هذا كيبقى لينا هنا. اش غنديرو تاني، شنو هو الحل؟ غنمشيو غنسيبريميو ابخي فاش نديكلاريو الفاريابل، اون فوا نديكلاريوها، يعني اون فوا نريكيبيريو الفاريابل
غنسيبريميو هاد لا تريبو. الوغ غنديرو كوم سا فوالا حتى غنسيبريمي هاديك البي كاملة. غنسيبريمي هاديك البي كاملة غندير لها بوان روموف كلها، يعني البي غنحيدها كاملة وغنبلاصيها إلا كان دي فوا يعني حيت أنا إون فوا غنكليكي ريكيبيري نايت ولا داي يعني غنبلاصيها. Alors je clique night, day, night, day, night, day. كيما قلت لك هذه غير توتوريال صغيره يعني اميليوري. يمكن لك مازال تزيد تطورها، يمكن لك ديرو يعني فيدين فيد اوت. كاينين دي زيفي مازال غنشوفوهم ان شاء الله. باللي دابا سالينا يعني day night day night day night. انا بخي ملي درنا هذا الطريقه الثانيه اللي كاينه ان نجي نبدلو لو ستيل نيشان نبدلو هاد لو ستيل. الوغ هاد الطريقه بازي يعني هنا يدوز غتصايب يعني نصايبو دو فيشي تاع سي دي اس، واحد يكون دي ولوطخ غيكون نايت. واحد يكون دي وواحد يكون نايت يعني غتصايبو ما تقادو لي فونكسيون كوم سا يعني تقاد الستيل تاعك لي كولور وداكشي في نايت ولي كولور لي فونت سايز مارجين باك جراوند كلشي يتقاد يعني دي ونايت. وفاش غنجي هنا يعني هاد الهيد غادي نحيدو منو هاد ستيل يعني غيبقى انا باقي عندي تاع البوتستراب يعني الا كان عندك تاعك لي بيرسونيل غيبقى هنا. غنجيبو الفونكسيون هنا يعني مغنحتاجو كاع هاد لي فونكسيون. غنقولي مع الكليك يريكيبيري لينا اون فوا نكليكي ويريكيبيري لنا لو مود اللي عندنا. اون فوا غيريكيبيريه غيجي لو دوكيمون عندنا بوان الهيد يعني الهيد يعني غيجي الدوكيمون الهيد تاع الدوكيمون هنا. الوغ بوان اجوتي يعني غي اجوتي لينا يعني يعني في الهيد غادي اجوتي لينا واحد يعني لينك. الوغ الا بغينا اجوتي قلنا كنديرو ابلاند غنديرو ابلاند وغندوزو اللين كامل بصح يعني دوك اللين غيدوز لو لين مي هنا غيبقى ديما يريكوبيري لنا ستيل. حتى دابا حنا سيبريمو ستيل من هنا مكاينش. الوغ غنأكتيفيزي هنا اللي عندي دو اوكي ماشي بون وي هذا المشكل اللي عندي خاص تنكليكي. الوغ غنكليكي هنا راه غيريكيبيريها اوكي حتى هنا ريكيبيرا ستايل خاص تنكليكي. الوغ دابا اللي عندنا هنا الوغ خاصو يكون هنا يعني ستيل باغ ديفو ديما كاين هذا ستيل غيكون هو باغ ديفو. الوغ حنا فاش غنجيو هنا وغنديرو انسبكتي ليليمون هو دايز عندنا ستيل. حنا هذا خاصو يتبدل نايت و داي. الوغ فاش غادي نكليكيو خاصو يريكيبيري لنا المود اللي عندنا باش يجيب لنا هاد السي دو اس يعني غيجيب لينا هاد السي دو اس على حساب يعني السي دو اس على حساب يعني على حساب الفالور يعني على حساب الفاريابل الفالور تاع الفاريابل. انا اش غنديرو بلس لو مود راه غادي يدوز لينا مود غيديرو الهيد. الوغ نش كليك يدير نايت كليكي ريكيبيري داي هاهي نايت ها داي ها نايت داي نايت داي. الوغ غيبقى يزاد بحال هكا. حنا خصنا نسيبريمو. الوغ غنديرو دوكيمون وهاد نسيبريمو لاتريبي لينك غنديرو وي
نخلي دوكيمون بوان هاد بوان remove ونبريسيزيو ليه لينك كونش كليك رايت دي هنا ديرني لي كامل هذوكا وي انا نقول ليه لي يعني نقول ليه لي بوان لي لاتريبيو تاعو لي لاتريبيو تاعو href يعني الوغ في عندي مشكل ندير ليه بوان ريموف الوغ هنا غندوز ليه ايكول يعني غينقز ليا داك البوت ستراب اللي عندي هنايا غينقز البوت ستراب ويمشي لستي يسيبريمي يعني انغوجيستري اكtualiser هو اللينك الاول اللي فيه ستيل كاين الوغ باش غنكليكي يعني البوت ستراب بقى داز ليا نايت داز نايت الوغ حيت الباك جراوند انا ما عنديش اصلا هاد الفيشي نايت غنشوف كورسونس شي ما كاينش غنكليكي دايتا هو ما كاينش الوغ انا ما عنديش انت يعني غتكرييهم وتريكيبيريهم نايت داي بقى يريكيبيري على حساب نايت و داي حنا نجربو كاع كرييو هاد لي دو فيشي الوغ كوم سا يعني نايت داي غنبدل هذا شنو هو داي الوغ غنعطيه سي كونترول في pour night غندوز comme delete alors supprimer هادشي non non بغيتي غير supprimer هادشي غيبقى البوطون اوكي الوغ دابا عندي كليكي داز يعني داز الاول داز الثاني دوزيام واحد تاعي كداكشي الوغ زاد الوغ هنا في الفونكسيون يعني مبقاش نحتاج هاد يعني نقول ليه الا كليكيت بقى يعني رد ليا التيضا هادي مشى يدوزها ليا يعني ان فوا غنكليكي غيرد ليا غيزيد هذا يعني هذه الطريقة الثانية يعني اللي بغى يجربها هي هاد الطريقة أنا نقرب هذه هاد الطريقة الثانية تكون أحسن حيت تتفرق لك لي دو سي دي زيس يعني تتفرق لك ستيل على الكود جافا سكريبت كانت هذه توتوريال صغيرة كان معكم أيوب من
صفحة المبرمجين العرب.